بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. يا مساء الخير ويا مساء السعادة والسرور والعافية والبركة على عيونكم. شلونكم بنات؟ إن شاء الله تكونون بخير وصحة وعافية وانتم تشوفون فيديو اليوم. هذا أول فيديو إلي بهاي القناة، أو أنا سجلت فيديوهات بس هو كان هذا أول شي، بس راح أرجع هسه أعيده على مود يعني المونتاج ذاك صار بيه خلل، فهسه راح أعيده. البنات بذيك قناتي طلبوا مني جولة بهذا البيت اللي هو مو بيتي، يعني أخاف بعدين يشوفوني أصور بغير مكان. هذا مو بيتي، بيت قرايبي، بس البنات شافنا مرة بالتصوير يمي وقالن يا ريت لو تصورين، نريد ناخذ أفكار. فهذا البيت قدامكم، هاي أول ما تدخلون للمطبخ. طبعا أني طلبت من أختي وحبيبتي صديقتي نور، قلت لها أريدك أنتي تنشرينه على القناة وأريد متابعينك يزوروني، لأن حبيت محتواها وبنية بسيطة وأكيد متابعينها طيبات وحبابات مثلها. فأريد محبين نورة كلهم يجون يمي ويشعلوا لي الفيديو لايكات واشتراكات. هاي هسه دخلنا على الصالة. طبعا هو واضح يمكم إذا شفتكم متحمسين ويعني حيل تفاعلتوا ويا الفيديو بلايكاتكم وتعليقاتكم وصعدتوا لي اياه وتفعلت القناة، راح انزل لكم الطابق الثاني، وراح همين اشارك وياكم ويا صاحبة هذا البيت همين طبخات واكلات، هي فنانة بالطبخ، همين راح انزل لكم اياه. طبعا الحمام كلش كبير ومساحته كبيرة، واكو يعني هسه من ندخل راح اشرح لكم. ها اذا تردون هاي الاشياء اللي عندها، الاثاث، التحفيات، اي شي يعني تردون تسألون على شي، اسألوا براحتكم بالتعليقات واني اجاوبكم بفيديو، لان هي مو يمي على مود اسألها مثل ورأسا تجاوبني، بس اسوي لكم فيديو خاص على الاجوبة الخاصة بهذا البيت. هذا الحمام شفتوا مساحته كبيرة وحلوة، يعني كأنه غرفة، مريح كلش. بنات إذا حبيتوا قناتي وشجعتوني راح أنزلكم فيديوهات هواية، أكلات، طلعات، روتين. بس الروتين ما أدري يعني مو هيك تصوير، ما يعني أقدر أصور كل شي وجولة ببيتي وهيك، لأنه يعني تعرفون واحد ببداية حياته باليوتيوب يعني ما يقدر يعرض كل شي، وهمين أشوف زوجي يعني احتمال ما يقبل إنه أصور جولة وهيك، بس أنا أصور لكم يعني شغلات حلوة ومفيدة. وشوفوا هاي الأدعية اليومكم، يعجبكم هيك أخلي أدعية، لو ما يعجبكم يعني أنتو شوفوهن، شوفوا تستفادون من عندهن. إذا تردون يعني قسم روتين أو قسم أدعية، شوفوا خلينا نشوف التعليقات والله منو يا قسم أكثر، على مود أثبت قناتي على محتوى واحد، لو روتين لو أدعية. طبعا وأكلات وياها، لأن الأكلات يعني شغلات واحد يستفاد من عندها، تخطر على بالي، مثل هاي الأكلة مالت القرنابيط أنا اخترعتها، فكرت بيها قلت يمكن يصير طعمها طيب، سويتها كلش حبوها الجهال. وبالنسبة للأدعية هاي كلها أنا مجربتها اللي ناشرتها لكم. هذا التصوير قديم، صورت القناة ذيك بس ما نزلته لأن شفت ماكو تفاعل بيها، ما نزلته. شوفوا حتى الفراش يعني ماكو شايلينه. بنات لا تنسون اللايك، ترى اتعب والله. هذا التصوير رحت لها البيت وصورته، قلت على مود البنات ياخذون يعني افكار عنه، قلت لها عادي اصوره، قالت عادي. قلت على مود انتو تستفادون من الخريطة، من الشغلات الموجودة بي، وهمين اماكنهن انا ادليكم بيها منين اخذتهن، لان انا قريبة عليها كلش. هاي كنا هنا احنا ماسحين البيت، يعني شايلين الفراش ومسحناه، والجهال كل من لازم التاب مالته وقاعد. هاي ما عليكم بيها مال عيد ميلاد، جهال حبوها وبقتها ما شالتها. فقلت لها ما دام الجهال ساكتين خل اصور، قالت يلا صور براحتك. اي شي تحبون تستفسرون عنه، الاسعار، الاثاث، كل شي راح اجاوبكم بفيديو ثاني. وارجع واقول شكرا جزيلا لصديقتي وحبيبتي نور، لانه ساعدتني هواية، وان شاء الله صديقاتها وحبايبها واللي يدعمونها كلهم اخواتي وصديقاتي، وهم ما راح يقصرون وياي وراح يصعدون للفيديو، متأكدة من عندهم. وبعد تشوفون ابداع من عندي، عمي يشجعني والله، شوفون ابداع. يعني صراحة من راحت هذيك قناة انكسر واسي، يعني انشر بيها ما تتفاعل، ماكو يعني مشاهدة بدون like، لو لايكات ماكو، فالقناة يعني انتهت، بعد كسر واسي بيها وعبرت عليها مدة. كتبولي بالله بالتعليقات شنو اكثر شي حبيتوه، شنو الشي اللي عجبكم، وكتبولي اسئلتكم. بنات انا اسوي كباب يجنن، هي ام البيت هاي تموت على الكباب اللي اسويه اني، تقول لي تعاي اجيب لك المواد، بس تعاي قلي لي، بس اريد اكل من ايدك، كلش طيب. وتقول لي شايش طيب، هسه تتذكرني اكيد اذا تسمع الفيديو. نقعد انا وياها وتصب لي شاي، وتقول لي اقول لك هذا الشاي مو مثل شايك، شو تخلين عليه؟ قلت لها ايه لانه احميه، خلي عليه شويه مي واحميه. هي خطيه تسوي شاي جديد وما يطلع مثل شاي. وطماطتي هم مشهورة، تجي اختي من غير محافظة تقولي لا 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 الا تعشيني طماطة. يلا لهنا بنات، اقولكم مع الف سلامة، لا تنسون ال like ومشاركة القناة على مود اتفاعل وياكم وانشر اكثر.